الحمد لله الذي أنعم علينا بمنه وكرمه ما لا يحصى وخلق لنا كل ما نحتاج إليه من الغذاء والهواء لتقوية الجسم وتفريح القلب والقوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات والصفات والعطاء، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الورى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا بالدرجات العلى. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية آداب التنزه والسفر، فاعلموا أن الشريعة جوزت التفرج والسفر بشرط أن لا يفضي إلى أمر منكر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرني ربي بمحق المعارف والمزامير والأوثان والصلب وأمر الجاهلية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.